بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم معنا تويوتا لاند كروزر موديل 1995 محرك ال1 F6. طبعا السيارة أحيانا يشتكي الزبون أن أحيانا السيارة دق سلف، يعني المحرك يدور لكن لا تعمل، كذلك مضخة الوقود لا تعمل. يتبين أن الفيش هذا مفصول، يعني تبين ان الفيش هذا مفصول. نشوفه حتى تو قاعد مفصول، شوف الفيش مفصول. الفيش حتى قاعد اسود، في اثر الحريق نتيجة الباد كونتاكت، طبعا توصيل غير جيد. طبعا هو سلك واحد، شوفوا اصفر في خط احمر، سلك واحد. شوفوه باين في المحرك وين مكانه، عند بعدين لما نشوفوا الوايرنج دياجرام نشوفوه تبع ايش. شوفوا واضح هنا من هنا من وين جاي، من هنا ماشي داخل هنا وماشي هنا، ماشي وين؟ ماشي لعلبة الفيوزات. شوفوا ايش فيه السلك هذا. طبعا هذا المكان اللي يغذي فيه هنا، من وين جاي؟ هنا من علبة الفيوزات. تو نشوفوه ايش فيه. تو نشوف ما فيش اي قراءة، واضعين هنا. شوفوا الحين ما في اي قراءة، واضعين توا على البن اللي هي في الفيش. شوفوا ما فيش اي قراءة. الإجنيشن طبعا اوف، شغلوا الإجنيشن اون نشوفوا ايش النتيجة. الإجنيشن الحين على وضعية الاون، شوفوا الفولتية، باتري فولتيج، بطارية، جهد البطارية عندنا. طيب من وين جاي السلك هذا؟ من وين جاي؟ جاينا من وين؟ من ريلي هذا. هو ريلي ايش؟ الاي اف اي مين، الاي اف اي مين. ومنين يتغذى؟ من وين يتغذى؟ يتغذى من الفيوز 15 امبير اي اف اي، اللي هو وين الفيوز؟ اللي هو الفيوز هذا. تو نشوفوه مع بعض. هيك الحين الاجنيشن على وضعية الاوف. نشوف نفك الريلي هذا. هذا الريلي طبعا 4 نقاط، 2 للكويل و2 للمفتاح اللود. نجو نشوفوا، نغيروا طبعا قياس الفولتية إلى قياس الكونتينيتي الموصلية. تو السلك وضعينه هان، لما نلمس طرف السلك الآخر يصدر معنا صوت. شوفوا وين الطرف الآخر، هذا اللي ماشي للطرف. نشوفوا هذا ايش في هذا طرف. تو هذا قلنا وين ماشي، هذا اللي هو ماشي عندنا للفيشة هنا. هذين طبعا خطوط هنا المفتاح اللي عندنا السويتش. نشوف وين الموجب. الموجب دائم مفروض من خط الباتري على طول. نجو نغيره على قياس الفولتية. تيار مستمر، طبعا هذا الرمز تيار متردد، هذا مستمر. نجو نقيسو هذا. هذا قلنا وين ماشي للفيشة على طول. نشوفوا هذا ايش فيه. 12.6 باتري فولتيج. لما الريلي يدير انرجايز، والله يشتغل الريلي، يلمس النقطة هذه بالنقطة هذه، يجيب لنا الموجب وين؟ يجيب لنا الموجب هنا، وبعدين يمشي عبر الفيشة هذه، يمشي يغذي عدة أشياء حنشوفوها بعدين في الوايرنج دياجرام. السلكين الاثنين هذه، الاثنين هذه طبعا موصلية. هذين تبع الملف طبعا، الملف. شوفوا هذا لما قسنا مع سالب البطارية، ثابتين هنا طبعا على سالب البطارية الأسود. شوف السلك الأسود ثابتين هنا على سالب البطارية، وقسنا طرف اللي هو في علبة الفيوزات، هذا اللي هو يكون ملف طبعا. قسناه كم أعطانا؟ 2.1. يعني هنا شن في عندنا سالب على طول. طيب لما يجي الموجب، لما يجينا هنا موجب شنو يصير؟
الريلي يلمس النقطة هذه بالنقطة هذه، امتى يجي موجب هنا مع الإجنيشن اون. نشوفوا توا مثبتين هنا مثلا، نجي نحطوه ما فيش أي شيء. نشوفوا لما نولي الإجنيشن على الاون المفروض يعطينا موجب هنا. الكنترول المحرك، كنترول الماكينة، كمبيوتر المحرك، كمبيوتر الماكينة يعطينا موجب في السلك هذا. نشوفوا الحين معطينا الباتري فولتيج. شوفوا طبعا هذا يركب بالعكس، الطرفين اللي واضعين عليه انتوا القياس هن يركبون وين؟ يركبون في الجهة هذه اللي هي طرف اللود سايد اللي هو السويتش، يعني المفتاح اللي داخل الريلي، الطرفين هذه. فالطرفين هذه دائما نورمالي اوبن، مفتوحات على طول، ما فيش اي موصلية. نلاحظ امتى تصير بين موصلية؟ لما نعطوا موجب السالب في الخطين الاخرات اللي هن خطين الملف اللي هن هذين اثنين تبع الكويل. شوفوا لما نوصلوا على النقطتين الاخرات المفروض يعطينا مقاومة الكويل داخل الريلي. شوفوا الحين لمسنا في النقطتين الاخرات نقاط الملف، شوفوا معطي معنا مقاومة الملف. تو نلاحظوا طبعا من الوايرنج دياجرام مع بعض ليش السلك هذا لما ينقطع عليه الموجب السيارة ما تشتغل. يعني تو نشوفوا ايش يغذي. هذا يغذي في معظم اشياء، يعني عدة اشياء يغذي فيها. تو نشوفوا مع بعض ان شاء الله في الوايرنج دياجرام. كذلك بالنسبة لما نقيسوا طبعا الموجب على طول في طرف الريلي في علبة الفيوزات، شوفوا موجب على طول. قلنا من وين جاي؟ قلنا جاي من الفيوز هذا اللي هو 15 امبير. نشوفوا لما نفك الفيوز هذا كيف تختفي معنا الفولتية. شوفوا الحين 0 فولتية. شوفوا لما نركب الفيوز شوفوا كيف رجعت لنا الفولتية. نشوفوا حتى مكان الفيوز والريلي في الوايرنج دياجرام ان شاء الله مع بعض. شوفوا الحين واضحة الفيش مفكوك. نجرب ونشغلوا السيارة وتشوفوا ان السيارة ما تشتغل، يعني المحرك ما يشتغل. هيك الإجنيشن على الأون، شغله. حرك يدور السيارة لا تعمل. شوفوا طبعا الحين غيرنا النقطة، كانت في النقطة من هنا نتيجة الباد كونتاكت موصلية غير جيدة داير عازل وحريق، غيرناه في النقطة أقصى اليمين. شوفوا كذلك هنا كانت هنا في أول وحدة من اليمين، غيرناها في اليسار. نظفنا طبعا البن وغيرناها، والحين نكبسها إن شاء الله على بعض وما فيش أي مشكلة إن شاء الله. الحين طبعا كبسنا الفيش وما في أي مشكلة. جربوا الحين شغلوا السيارة نشنون. شوفوا السيارة اشتغلت من أبدع ما يكون. نجو طبعا الحين ندخلوا على السيارة. طبعا الفيش نحنا مش عارفين تخص ايش، فنجو نخشوا على اللوكيشن، ونجو نخشوا على الكونكتر لوكيشنز. طبعا هي نبو مكان شنو الكونكتر اللي هي الوصلة، لأن هي وصلة هنا كومبوننت كان معدة والله جزء يعني شيء معين، لكن احنا عندنا الكونكتر. نجو نخش الكونكتر هذه وين موجودة؟ في البادي، في الانجن كومبارتمنت، في الانسترومنت بانل اند سنتر كونسول. الانجن كومبارتمنت موجودة شنو في، يعني موجودة عند المحرك. ندخله هنا وشوف انت اول فيش التي تريدها اين هي. نجو نشوفه مع بعض. هذه الفيش اللي قلنا من بدري عندنا فيها مشكلة، واضحة الفيشة هنا. هذه الفيشة اللي نبحث عليها ايش اسمها؟ EB1. EB1. طيب نرجع للخلف. EB1. شوفوا هذه الفيش EB1، هذه فيش نبحث عليها. ندخل عليها engine room main wire and wire engine wire near the distributor. قرب شنو؟ قرب من الموزع، اللي هو اللي يوزع في الكهرباء على شمعات الإشعال. نجو نشوفوا هذه الإي بي 1. هذه الإي بي 1 طبعا معطينا جراي، هذا لونها رمادي.
نجي نشوف الفيش، نقطة واحد والنقطتين الأخرات إكس إكس معناه شنو؟ ما فين شيء مرغيات. شوفوا هنا واحد إكس إكس، هنا طبعا واحد في اليمين ولا في اليسار لأن يركبن. لما نجيبوا هذه ونركبوها هنا، الواحد هذا حيجي على قيس الواحد هنا، والإكس إكس يجان على قيس إكس إكس. فتو عندنا الفيش اسمها شنو؟ إي بي 1. النقطة واحد فيها نقطة واحدة، بن واحدة يعني فقط، سن واحدة فيها، السنين الأخرات ما فين شيء، ولونها رمادي. نجو نرجعوا تو نبون الفيش هذه وين موجودة، عارفين احنا موجودة في المحرك، فنمشي ندخلوا على ايش؟ نجي ندخلوا على الباور ترين مانجمنت، ونخش الكتريكال دياجرامز، ونجو نشوفوا هنا عندنا الدياجرام تبع الماكينة او المحرك. نجو نشوفوا هذه طبعا الفيش موجودات اي اتش 1 اي 16 اي اي 2 موجودات. ندور الفيش متاعنا اللي هي شنو اسمه؟ الاي بي 1 قلنا. نجو نشوفوا هنا عندنا الاي بي 1، هذه الفيشة اللي نبحث عليها، والبن رقم واحد هنا واضحة شنو؟ بن رقم واحد. شوفوا لونها شنو؟ واي ار اللي هو شنو؟ يلو اصفر وفي خط احمر رد احمر. هذا هو الفيش اللي نبحث عليه. من وين جاي؟ جاي من الاي اف اي مين ريلي. هذا اللي بدري ورينا لك في علبة الفيوزات وفكيناه وقسنا عليه النقاط الأربع قسنين عليه. هذا اللي هو شنو؟ الاي اف اي المين ريلي. المين ريلي وين ماشي يغذي؟ ماشي يغذي في كم حاجة حنشوفون. نشوفوا قبل من وين جاي الموجب. في موجب هنا جاي ديما قلنا جاي من هنا عبر الفيوز هذا اللي هو شنو؟ 15 امبير اي اف اي. هذا اللي اشرنا لكم اليه حتى في علبة الفيوزات وفكيناه مع بعض، وشفنا ان الموجب اختفى عندنا في النقطة 2. يعني احنا كنا نقيسه وين؟ نقيسه على بالضبط على السن هذه، يعني على السن هذا 2. فلما فكينا الفيوز اختفى. فنشوف الفيوز ايش يغذي. الفيوز اول شيء يغذي في الريلي ويغذي في شيء اخر ماشي لفوق. الفيوز يغذي في شيء اخر ماشي هيك ار واي. نجول ننتقلوا للدياجرام اللي بعده، نشوفوا الار واي وين ماشي. ماشي ونازل تحت الباتري، يعني خط موجب على طول جيب شنو؟ جيب الهث. هذا ايش شنو؟ ايش هو هذا؟ هذا اللي هو شنو؟ الانجن كنترول موديل، اللي هو كنترول المحرك. فكيف ما قلنا يغذي في شنو؟ يغذي في الانجن كنترول موديل، يغذي في كنترول الماكينة او كنترول المحرك. نرجع للخلف. كذلك نجو توا الشيئين اللي هن خاصات بيش؟ خاصات بالكويل. خاصات بالكويل الملف قلنا نقطة 1 و3. قلنا واحدة من قسناها طلعت سالب على طول. نشوفوا هنا ماشي خط السلك هذا ماشي معانا. ماشي وين ماشي؟ ماشي هذه شنو؟ اي بي معطينا شنو؟ هذه العلامة اللي تحت هذه شنو؟ علامة الإيرث والله الأرضي والله الشاصي والله السالب جراوند. هذه علامة شنو؟ السالب. معناها هنا سالب على طول، سالب على طول. ولما شفنا السلك معناها في سلك ماشي وبعدها سالب. ماهوش جاي في المعدة. في بعض الأشياء يجيك في المعدة على طول، يعني يجيك في المعدة على طول تجد علامة السالب على طول في الشيء يعني في المعدة، لكن هنا في سلك معناها في عندنا سلك. ونجو نشوفوا الآخر نقطة 3 الملف. قلنا المفروض شنو؟ مع الإجنيشن أون. نجو نصعد فوق. شوفوا هنا ماشي وين؟ ماشي سلك R. نجو للدياجرام اللي بعده. شوفوا الار اهو الار. شوفوا الار اللي هو هذا الار. جينا هنا هذا شنو؟ ام ريلي اللي هو المين ريلي. المين ريلي يمشي هنا يطلع موجب من الكنترول، يمشي موجب من الكنترول. جينا وين؟
يجينا هنا من الار اللي هو الريد، يجي للملف يغذي لنا الملف، والسالب فيه على طول، فايش يصير انرجايز ولا الريلي يشتغل معنا، يلمس النقطة 2 بالنقطة 4. النقطة 2 اللي قسناها بدري قلنا فيها موجب دائم، والأربعة عادي ماشي لللود متاعنا اللي هو قلنا بناء عليه لما يفصل الفيشة هذه تفصل اي بي 1 السيارة ما تشتغل. فنبي نشوفوا توا ايش الحاجات اللي يغذي فيه الاي اف اي اللي هو الكترونيك فيول انجكشن مين ريلي، ايش يغذي. نشوفوا طبعا ماشي من هنا، ماشي لأسفل وماشي لفوق. شوفوا فوق ماشي شنو سلك شنو واي ار، واي ار. نشوف الواي ار هذا وين ماشي. الرسمة اللي بعده نشوفوا الواي ار ماشي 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 على طول شي. نمشي للرسمة الأخرى، شوف الواي ار ماشي كذلك الخط السفلي، الخط السفلي واي ار ماشي معانا مازال ماشي. نمشي للدياجرام الآخر، شوف الواي ار الحين جات شنو عندنا تفرعات. الواي ار ايش يعطي؟ يعطي الاي جي ار السولينويد، الاي جي ار يعطي فيه طبعا موجب، السالب من وين يجي؟ يجي من كنترول المحرك طبعا انجن كنترول موديل. يعطي في شنو؟ يعطي في الفيول بريشر كنترول، يعطي فيه حتى هو. يعطي في شيء اخر الايديال اير كنترول فالف، حتى هو يعطي فيه موجب. شوفوا التفرعات هذين كل منه. نجي نشوف وين تفرع اخر يعطي في شنو هيتد اكسجين سنسر بانك 1 سنسر 2. نجي نشوف وين هيتد اكسجين سنسر بانك 1 سنسر 1. بعدين نشوفوا ماشي اخر الواي ار اخر واحد. نمشوا للدياجرام الاخر، نشوفوا الواي ار ايش يعطي ماشي هيك وراجع للخلف. نجو للدياجرام اللي قبله واي ار، نشوفوا واي ار وين راجع. داتا لينك كونكتر اللي هي شنو فيشة الداتا لينك كونكتر اللي هي فيشة الفحص. نرجع ونمشي للأمام، هذه اللي هي ماشي فيشة الفحص. بعدين هنا ماشي وين باتري يعطي فيها في الانجن كنترول موديل، يعني يعطي في كنترول محرك موجب على طول. كذلك ماشي سلك هنا اللي هو هنا تغير لونه طبعا الواي ار تغير الى اليلو اصفر ماشي على طول اخر واحد. شوفوا الدياجرام اللي بعده، نشوفوا اليلو هذا وين ماشي اخر واحد. شوفوا وين ماشي جي هنا. هذا شنو سيركت اوبننج ريلي، ايش يغذي؟ فيول بامب ريلي. وهنا عندنا فيول بامب ريزيستر، وهنا عندنا فيول بامب. يعني ايش يعطلنا؟ يعطلنا حتى الفيول بامب، يعطلنا حساس الماس اير الايدل كنترول الماس. ما زال ما شفنا الماس طبعا احنا شفنا تو هنا تبعنا السلك اللي فوق. نجي نتبع السلك اللي في الاسفل واي واي ار. شوفوا واي ار، شوفوا الواي ار اول واحد نازل لتحت ماشي اخر واحد واي ار. شوف الدياجرام اللي بعده، نشوف الواي ار ايش معطي ماس اير فلو، يغذي شنو ماس اير فلو حساس الهواء. فهذه توضيح طبعا على الاشياء اللي يغذي فيها الريلي. نجي نشوفه كذلك، ركزوا معنا بالنسبة للملف قلنا 1 و3 الفرديات هذين الملف، والزوجيات 2 و4 بعدين شنو السويتش اللي هو المفتاح. هنا اللي هو الكنترول سايد جزء اللي خاص بالتحكم، هنا اللود سايد جزء اللي خاص بالحمل. 1 و3 الفرديات الملف، 2 و4 الزوجيات الحمل. تو نشوفون مع بعض الريلي ونشوفوا الفيوز مع بعض في علبة الفيوزات. نرجع الخلف
نجو نخشو ايش باور اند جراوند ديستريبيوشن، ندخل عليه، ندخل على فيوز اللوكيشن، شوفوا هنا علبة الفيوزات، هنا الاي اف اي مين ريلي. هنا لو تتذكروا الجزئين هذين قلنا الواحد والثلاثة هذين خاصات بالملف، واثنان واربعة الخاصات بالسويتش اللي هو المفتاح اللي قسنا عليه النقاط، وفكينا الفيوز اللي هو هذا الاي اف اي 15 امبير انقطع عندنا على اللود سايد الموجب. فهنا في علبة الفيوزات كيف نحدوه وكيف نشوفوه. طبعا نعيدوا شيء للفائدة. طبعا ما فيش اي شيء في الدياجرام دايرين هباء يعني. نشوف الاي بي 1 قلنا فيشة الاي بي 1، وهذه الواحد قلنا معناها شنو؟ البن ولا السن رقم واحد. طيب ايش العلامة هذه؟ العلامة هذه معناها الجزء السفلي هذا البن، هذا اللي هو ذكر، والجزء اللي فوق هذا يعني ميل. الجزء السفلي ميل ذكر، الجزء العلوي في ميل انثى. لو تركزوا الجزء السفلي الجزء السفلي هذا الميل، هذا اللي هو كان اعلى المحرك. وبالنسبة للي جاي من علبة الفيزات اللي هو من الريلي، جاي من علبة الفيزات الريلي وماشي، هنا شفناها شنو الفيش اللي جاي فيه تكون شنو؟ تكون في ميل. لو ركزتوا عليها الفيش هذه بتكون شنو؟ في ميل. اللي جاي من علبة الفيزات تكون شنو؟ في ميل. بينما اللي ماشي من علبة الفيزات وماشي فوق محرك تغذي في الأشياء الأخرى ميل ذكر. فحتى هذه تعني. فهذا ما أردنا توضيح اليوم، هو أن السلك أحيانا يكون سلك واحد والإنسان يستهين به، لكن يسبب لك أن السيارة ما تشتغل، لأنه يفصل على عدة أشياء في السيارة، عدة أشياء مهمة في السيارة. نرجو أن يكون إعجاب الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.